السلام عليكم. كي راك الحاج؟ شاك دير الحاج؟ شاك دير؟ هذا ترى راني نشوف ال train. شاك تلايم؟ ابغى ناكلو. باش تاكل هذا قمح؟ لا هذه فرينه ماهيش قمح. فرينه راك تلايم فيها بال train ومن بعد تصفيها ولا كيف دير؟ او تصفيها وتغسلها وتديها للطحان. ايه. والحشيش تاعها ما يتخلطش؟ يتخلط ويصير. ايه ودائما تجي لهنا الحاج تلايم من كي يجي train. كي يجي train يجيب الفرينة. إلا جيت. انت قليل الحاج على بها ما راكش الله غالب. واش تقول للدولة الحاج باش ولا تفرط وخلاص. تفرط وخلاص الشيخ. يا طفرت وخلاص. ها طفرت وخلاص. ها كيف الدار هذوك مع الكبر ومع الاخر. صح. يا القبض يبدا بكري، يحرج بكري. صح. او لما تهضر مليحة. صح. يا الجزاير راه طاب القلب، علاش اللي عنده تزيديلو، القليل يشقى ويتعب راه من الحق العشا تليلو. يا الجزاير راه طاب القلب، علاش اللي عنده تزيديلو، القليل يشقى ويتعب راه من الحق العشا تليلو.